دماغك ودماغي ودماغ أي إنسان طبيعي متبرمجة على حاجة اسمها المكافأة الفورية، اللي هي جعان عايز آكل حالا، حران عايز أبقى في 3 دقايق في القطب الجنوبي. بما إن الصيف داخل والجو يبدأ يحرر، تلاقي الواحد جاي من الشغل تعبان حران مش طايق نفسه. أول رد فعل طبيعي بيعمله بيمسك الريموت بتاع التكييف، يجيب التكييف على 16 ويقول له يلا يا بطل، عايز الأوضة دي حتة من القطب الشمالي كده في 3 دقايق. إحنا كمصريين عندنا قناعة راسخة في عقولنا إن التكييف ده عامل زي دواسة البنزين في العربية، كل ما تنزل بالرقم أكتر كل ما التكييف يطلع هوا ساقع ويبرد الأوضة أسرع. صح؟ للأسف غلط. أنت كده مش بتبرد الأوضة أسرع زي ما أنت فاكر، أنت بتدي للكباس والتكييف حكم بالأشغال الشاقة المؤبدة، وبتفتح على نفسك فاتورة كهرباء تخليك تعيط بالدموع آخر الشهر. بص يا سيدي، عشان الصورة تبقى واضحة بس، ولأن 10% بس هما اللي فاهمين الحتة دي، التكييف بيطلع هوا ساقع بنفس الدرجة وبنفس القوة في كل الحالات، سواء 16 سواء ظبط على 24، هي نفس درجة الحرارة اللي طالعة من التكييف في كل الحالات. الفرق الوحيد بين 16 وبين 24 هو الوقت. عشان تبقى فاهم أكتر بس، التكييف ده جواه حاجة اسمها عسكري مرور، أو بمعنى السرموستات. لو ظبطت التكييف على 24، العسكري ده بيقف يراقب. أول ما حرارة الأوضة توصل ل 24 يروح قايل للكباس ستوب، ريح أنت شوية، فالكباس يفصل ويوفر كهرباء. لكن لما تظبطه على 16 في عز الصيف والجو بره نار والحراره بره واصله 45 و50، انت كده بتطلب المستحيل من التكييف. اولا الاوضه عمرها ما توصل ل 16 في الجو ده، فالعسكري او السرموستات مش هيدي امر ان هو يوقف غير لما الحراره بتاعه الاوضه توصل ل 16، وده عمره ما هيحصل في الجو ده. انت كده بتطلب المستحيل. فبالتالي مش هيدي امر للكباس او التكييف ان هو يفصل غير لما انت تفصله من الريموت. فبالتالي الكباس هيفضل شغال ومش هيفصل لحد ما يحقق المستحيل اللي هو مش هيحصل اصلا. متنساش تسأل نفسك بقى على كارت الكهرباء اللي انت شاحنه ب 500 جنيه، هو ليه ما كملش 3 ايام؟ وما تجيش برضو تتصدم من المحصل لما يجيب لك كده الفاتورة منورة. الخلاصة، لو ظبطت تكييفك على 24 أو 16 هتاخد نفس التبريد، في نفس الوقت هترحم جهازك وتحافظ على فلوسك. سلام.